شنو هو؟ شنو؟ اه كسر يبان. ايه كيما واسمو عبدو قلت كسروا اسنانه. زلابيه 11 15 الله يبارك. نديرو طيبوا نبداو يطلعوا مليحة. الشيخ وي بادمان لاباس مانيش كاع سمع فيك. ايه اسمع تبعث له. ولو بعثوا لنا البليده بلا لا ليفريزون واحد. مع معاذ خلاص. اسمع ادخل شو ال live دوك، ادخل ال live تاعي دوك، ادخل ندير ال live ادخل. راني جبت لهم واحد الحاجة اليوم راح يحلوا كاع هنايا. الكل حرني بصحتك. خلاص. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في شركة اخينا Original. رانا هنا في محل تاع البليده، الشعار تاع اليوم حليبه تولي زلابيه. هيا اللي كيف ضربونا شوية زلابيه. تفضل تفضل تفضل. انا ما عنديش كل كل. الله يحييك. طيبون مع الزلابيه كل. الله يحلي عليكم ان شاء الله. مرحبا بكم l'équipe. اليوم ال live تاع البليده بالزلابيه. هذه الزلابيه من صنع يدي، انا صنعتها. صنعت وجيت. الله يبارك. اضرب اخينا، اضرب اضرب. بارك فيك. كول كول. زلابيه promotion راه ريحة رمضان، بكري ريحة رمضان. هاي كاينه زلابيه promotion l'équipe. بارطاجوا معنا ال live، قطروا معنا في ال live. سنان يتكسروا الهضرة تلفت لي. بلاك بلاك لازم تدخلوا اسمه تحبه. شي واحد les commentaires الزعيم مع الدولة. شنو هي؟ الله. l'équipe مرحبا بكم في شركة اخينا Original. رانا هنا في ال magasin تاع بليده، شعارنا les 5 magasins تعمل لصالح شركة اخينا Original. ما كان لا رقم واحد ولا رقم اثنين، حنا كاع كيف كيف. ما كاينش اللي يخدم روحه. بعث لي شوية يقين في الخدمة. زلابيه خوتي متوفرة في محل بليده، وان شاء الله والتوصيل تاعها ما كاش، ان شاء الله نوفروها لكم في جميع المحلات. هذه زلابيه ماطين يقين من صنع هذه بيدي صنعتها l'équipe. مخدومة من ايادي امينه. تعال لي promotion تاع اليوم. مرحبا بكم l'équipe، بارطاجونا ال live. رانا هنا في شركة اخرين. دخلتنا شوية basket ماشي حاجة l'équipe، دخلنا واحد 20 حبه ولا شوية حبه، زوج حبات تياج حبه هكذا. تبنيجه كيما هذه تبنيجه تاع زلابيه. هاي دخلت تيان واش ما بقول 39 غير 39 دخلت في ال plaque plaque 39. قال لك تابو يا يقين، قال لك تابو فريق. واش من البوفاريك حبيبي يا توفيق، واش من البوفاريك؟ شو يديك دايرين؟ شو شو البنه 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 تهدر. شوف شوف البنه تهدر. هذه زلابيه تاع الفارينه هذه يقين ورا حقي. نجيب لك واش تحب بصح هنا. ربي يحفظك حبيبي. بصح les commentaires غير شابين عبد الرحمن. بارطاجونا ال live l'équipe، بارطاجونا ال live. احنا les 5 magasins رقم واحد. تجي البليده يقلشوك، اسمع لي تجي البليده يقلشوك، تجي الرويبه يقلشوك، بوزريعه يقلشوك، الدويره يقلشوك، والقبه يقلشوك. وهذه سمانه نبعث لهم ندير لهم توصيل كاع تاع الزلابيه. وين تروح تضرب الزلابيه؟ في شركة اخينا Original تضرب الزلابيه. ما كاين زلابيه كاين تمر، ما كاين زلابيه كاين تمر. حلاوة فيها. bien sûr bien sûr، حنا كاع شركة اخينا Original اور. مرحبا بكم l'équipe، رانا هنا في ال magasin تاع البليده. يقينية يقين اللوز. ايدي ايدي الله يحفظك. الرئيس ما جيتش اليوم. وين ما جيتش؟ حاله راهي بنينه، راهي البنه على البنه. شو يقين وجهك منور. ربي يحفظك خاوتي، ربي يحفظك. يا خجل ربي هذو المشارك خلصهم. ماني خلص في حتى واحد. واسمح ربي بيض ونبغي كاع l'équipe live. القبة رقم واحد كاشف المستور. معليش انت هذا رايك، هذا رايك. القبة رقم واحد، احنا كاع رقم واحد. صحيح صحيح. دويره رقم واحد. معليش معليش كاع سلام خويا. دويره بوزريعه رويبه كاع. وخويا الراي تاعك هذا امر يخصك. كاشف المستور. نقولوا تكريم. كرهت الطريقة التسويقية بالعياط. انا ماناش نعيطوا، انا نقصروا حبيبي، رانا نقصروا طيبون. نقص التليفون. ايه نقص التليفون. خليني نجي منها، خليني نجي منها. سلام حبيبي، حنا رانا نديروا في ال live، انا نقصروا مع les clients تاعنا. نقص شوية التليفون برك، هذا ما كان. لا ما كاينش الحوايج، انا بالي شي حاجة. ربي يشفيك ان شاء الله حبيبي. صح. الشيتة الذهبيه، خاطينا الشيتة liquide. حنا نخدموا في شركة اخينا original. خلي حاجه. ايه، رانا نخدموا في شركة اخينا original. حنا خالصين على هذه الهضره. هشام بليده رقم واحد، كاع رقم واحد. انا number 1، ربي يحفظك. يقين نقص من السكر ودير ريجيم، راك قريب تدخل في وليد الورديه. يا كاشف المستور، commenter واش تحب، بليده، رويبه، دويره، كيما تبغي. commenter كيما تحب حبيبي، commenter واش تحب، واش تحب، قول قول. يقين رقم يقين، يا يقين رقم واحد. القبال انا كي ت commander تجيك ساعة. واش ت commander؟ ما فهمتش. التوصيل كاين غير من الدويره، ما كاينش من les magasins الاخرين. البليده شوية كنتم رقم واحد، يقين غير البليده الحسن رقم واحد. الحسن هذه مليحه. ما نعرفوش. هو رقم واحد كاع كيف كيف. في الصح تبان ناس ملاح، في ال live تبان ناس ملاح، وفي الصح ما نعرفش التعامل. ما فهمتكش دحماني. je sais pas والله ما على بالي. اعداء النجاح بقوة في ال live، العسل تاع زلابيه دوك يلصق في الحوايج، الكرسي الزرقاء الله يبارك. تفكرت واجر، bien sûr تحية الناس واجر. حانوت تاع بليده وين جاي بلاصة؟ طلعت على gare عند فندق الانصار. هشام انت راجل وخدام، ربي يحفظك حبيبي. انا ما يعرفنيش هذا اللي يقول الشيتا، وكان جاي يعرفني والله ما يهضرها. حنا خدامين، حنا رانا خدامين، من شيتو لحتى واحد، حنا نخدموا ببريعتينا. هذه هي اخينا والعالميه، ربي يحفظك. ما ديرش عليهم، انا اللي نكسر معاهم ما عندي حتى problème. انا يهضر واش يحب، اللسان ما فيه عظم. راني ربي يعينك خويا، ربي يحفظك. نورتنا البليده، ربي يحفظك حبيبي. يقينا انتوما خاوة التوفيق، خاوة التوفيق. ايه bien sûr. ايه يقينا انا كنت نجري غير على جالك وليت. ربي يحفظك حبيبي. ارهاب الملابس مع اخينا. سلام خويا. جونكين كاين؟ لا لا جونكين ما دخلت. حمودي واحد الفرنسية تعذبها. قبه ودوي يا ودي. كشف المستور، هدر واش تحب، اهدر واش تحب. يهدر واش يحب، قول انت واش تحب. حنا نهضروا ب les chiffres، الهضرة ب les chiffres ماشي بالهضره. يعطيك الصحة. l'essentiel l'équipe، مرحبا بكم هنا في البليده. رانا في شركة اخينا original. ان شاء الله نحلوا في الغرفة، نكتب ربي ان شاء الله. ربي يوفقنا نزيد النجاحات، ربي يحفظك خويا. رانا هنا في ال magasin تاع بليده، زلابيه يقينية، ربي يحفظك bien sûr. حلي باتولي خويا، زلابيه دائما متوفرة. l'équipe partagez لنا live، ديروا لنا des commentaires شابين. ارواح حبيبي، تعجبك شي حاجة ابعثها لي. يقين انا ما غير تحيات الناس غير كاش promotion في تريكو. عندنا تريكو حبه 150، عندنا زوج 250، عندنا حبه ب 100. ربي يحفظك خويا، انت شجاع وبطل يا خويا. انا خدام، والله ما نتقلق حبيبي، والله ما نتقلق. انا خدام خويا، انا خدام وتاكل على روحي. انا خدام وتاكل على روحي، نخدم ما عندي حتى problème. ربي يحفظك حبيبي. توليد فاميليا امام انت حبيبي، حلو في وهر ان شاء الله. يقين بالحقره حنوني، ربي يحفظك من عنابه، ربي يحفظكم. انا دراهم نمدهم الباطمان، ما كاش مشكل. الباطمان خويا تمدهم من اخينا ماشي الباطمان باش نتفاهموا. دراهم يديهم اخينا ما نديهمش احنا. ربي يبارك فيك يقين وانت وكامل العمال، ربي يحفظك. اقرا commentaire يقين عبد الرحمن، راني نقرا خويا. خدام هو الصح، بلا خدام ما تمشيش خويا الخدمة. bien sûr هيثم، حلونا في وهران ان شاء الله، حلونا في وهران ان شاء الله. تحياتنا خالصة سلعه pro l'équipe الزينة، ورينا مع ذيك الرسالة ان شاء الله. دوك نوري لكم خاوتي. عندك سلبه تاع دراري؟ لا لا ما عندناش تاع دراري. توكل على الله، رانا نتوكلوا على ربي سبحانه، حاجة باينة. ربي يكون في العون، ربي يبارك في مالك واهلك، ربي يحفظك خويا. والله غير مستعبالي وما نزعف ما والو، وي commenter واش يحب حبيبي. صدقني غير عنده حرية التعبير. كنت انيق في الحفلة، ربي يحفظك. يقين numéro 1، ربي يحفظك. قبه عالمية ودويره الكره الارضية. كاشف المستور، ربي يحفظك. انت راجل خلاص. كاشف المستور، القبة رقم واحد ودويره رقم واحد والبليده رقم 7. انا والله ما نزعف، انا نخدموا بذريعتنا ونحترموا كاع الناس ان شاء الله. بالتوفيق، ربي يحفظك. حنا رجال ماشي رجال. ارحي السوق، خلي الزوالي يلبس حاجة باينة ماشي سهلة. تحل في البليده، ربي يوفقك خويا يقين ورزان. نزار ماشي رزان، يقين تاعنا بكريت ان شاء الله. يقين ربي يرزقك بحانوت تاعك ان شاء الله. خدام c'est bien sûr يقين خويا. كاش promotion في ال basket عندنا وشني كاع في الكادي. سروال combat كاين مع التوصيل كاين. روح la page انستغرام. حلونا في وهران ان شاء الله خويا، نحلو في وهران. قوة تتكلم والعدو يتالم. يقين الطيبون. ايه l'équipe، نبدا نوريكم في ال basket. اخذنا واش هي basket خفيفه، ماشي حاجه. دخلت تيان. ايه، روح ابدا شو عبد الرحمن الكاميرا. bon، دخلتنا هذه l'équipe، دخلتنا هذه ال basket هذه، خدمناها شحال من خطره وعاد دخلت هذه pointure 42. دي لبس 42، حاجة ما شاء الله، بصحتك. هذه 42، هذه 42، هذه بسم الله. كاينه هاي موراك. وعندنا فيها 43. عبد الرحمن بدي غير فوق، ما تبديش تحت. عندنا فيها 42، 43. واش فيها 42، 43؟ صحيت. 42، 43. هذه. هذه basket دخلتنا جديده. زيد عندنا هذه. حبه واحده. هذه دخلتنا حبه واحدة في ال 42. اللي يلبس 42 بصحته، حاجة ما شاء الله. اللي يلبس 42 بصحته. partagez لنا ال live l'équipe. دخلتنا هذه السمكه. فيها trois modèles. plaque plaque. عندنا هذه في 39، عندنا هذه 39. تبعني مليح، عندنا هذه 39. اللي يلبس 39 بصحته. عندنا هذه مثلي البيضاء والحمراء، هذه حاجة ما شاء الله. هذه واش من la pointure؟ هذه 38. تبعني مليح، عندنا هذه couleur واعرة عبد الرحمن، 37 et demi بصحته. اللي يلبس 37 et demi. même خالتي، هذه في الاواخر، حاجة شابه ما شاء الله. وعندنا فيها la couleur هذه في 37 et demi، وعندنا حبه هكا في 39. سما سمكه، واش فيها كاع les couleurs عبد الرحمن؟ تبعني هنا. فيها أربعة خمسة، ال black تاعها. هم les couleurs تاع السمك، هادو les couleurs كاع تاع السمك. قلنا فيها 39، 38، 37 et demi و 39. زيد دخلتنا هذه في ال 40، هذه في ال 40. لقمان، ما وليتش الحبة تاعها 42 راهي. ها يعطيك صح. هذه حبه في ال 40، حبه في ال 40، حبه شابه الله يبارك. 108. وعندنا حبه في ال 42، حبه في ال 42. نجول هذه واش فيها les pointures عندنا؟ فيها اسمه في اسمه 3 38. هذه اللي فيه، هذه في 3 38، هذه في 3 38. اللي لبس 38 بصحته. زيد دخلتنا هذه الفابر. الشبه يعني. الفابر قوة تتكلم، la pointure 40. تبعني انا، تبعني تلبس وحدك خالتي، هذه تلبس وحدك، la pointure 40. زيد عبد الله، دخلتنا TN 3. هذه TN 3، هذه واش عندنا فيها les pointures؟ عندنا 44 وال 45. عندنا فيها 44 وال 45. عندنا des couleurs واحد اخرين. اه bien sûr، عندنا كوكا كولا الاخرين تسمى جديده. هذه جديدة دوكا، فيها 44 وال 45. دخلتنا هذه 47. هذه خالتي راهي promotion، هذه الوحيدة اللي دخلت اليوم راهي promotion. هذه كانت 24. دوك شحال راهي؟ شحال راهي؟ مليون. ايه، كانت 24 800، راهي مليون. l'équipe، partagez ونا ال live. مرحبا بكم هنا، رانا في ال magasin تاع بليده. شرفونا بحضوركم في 5 magasins تاعنا، البليده، دويره، بوزريعه والقبه. هذه هنا عندنا فيها 45 وعندنا فيها حبه حبه حبه، حبه واحده اخت هذيك 44 et demi، 44 et demi. عندنا حبه 45 وحبه 44 et demi. زيد دخلتنا هذه. اسمه 44 et demi. هذه. الشابة هذه. دخلتنا حبه 44 et demi، بصح اللي يلبس 44 et demi. نجو لل TN black black، TN black black. دخلنا جوج حبات 38 في زوج، 39 في زوج. كاين تسمو ثلاث حبات. حبات، هذه 39. مع العلم TN black black ما تقعدش كاع يتك في بليده، jamais jamais تقعد. تسمى اللي راه intéressé يجي ديال. دخلونا حبات 39، دخلونا حبات 39 هنا في ال magasin تاع بليده. شرفونا بحضوركم، راهي ميديتي بزاف. ميديتي. شرفونا بحضوركم هنا في شركة اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده ومرحبا بكم 58 ولاية في جميع محلات شركة اخينا original، بليده، دويره، بوزريعه، رويبه والقبه. حرام ليكم شحال؟ رانا كاين 193. partagez لنا live l'équipe. عندنا ال Air Max هذه 40 et demi، صح تولي يلبس 40 et demi. شابه هذه. صح تولي يلبس 40 et demi. bon، نبداو. هذه basket اللي دخلت اليوم، نبداو واش نزلنا في ال promotion. عندنا السروال هذا. هذيك taille 30. 32، 34. عندنا black. ال quatre خلاص على بالك، لا خلاص اليوم ال quatre بقات غير 30 و 32 برك. بقي 30 و 32. هذا ال noir، عندنا هذا ال marron، marron يجي فيه deux poches، marron يجي فيه deux poches صح. عندنا هذا بيج. البيج 30، 32. Promotion هذه راهي في متناول الجميع. اسمه قال لك هذا اسمه هاد ال training est-ce que دخلت في les magasins الاخرين؟ هذه والله كاشف. اسمه كاشف المستور، هذا انسان ولا واش؟ قال لك ولا كاين في les magasins الاخرين هاد ال baskets؟ يديروا live هم. يدخلوا غير رقم واحد. قول له، قال لك يا قيل يدخلوا غير رقم واحد. عندنا la couleur هذه عندنا la couleur هذه، حبه 280، زوج 500. هذه كانت promotion تاع الدخول المدرسي. عندنا la couleur vert، هذه ال vert. شرفونا بحضوركم l'équipe، مرحبا بكم، سلامة الله في شركة ارض original. هذا كملنا مع السروال. عندنا pantacourt خلقي، حبه 200، زوج 350. هذا واش باقي فيه les tailles؟ باقي فيه 40 و 38 ثاني. فيه premier فيه couleur تاعو في ال noir. فيه trois couleurs. عندنا ال deuxième couleur تاعو، هاي deuxième couleur تاعو. شرفونا بحضوركم هنا في ال magasin تاع الشتا. وعندنا troisième couleur تاعو في ال grenat. نروحوا لتريكو عبدو، يعني غير في باباك. نروحوا لتريكو، عندنا هذا Levi's، US Polo Levi's، حبه 150، تدي زوج 250. بان مليح. حلي خويا، حلي حلي، زيد زيد. مرحبا بك خويا، مرحبا بك. زيد زيد، مليحه، زيد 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 زيد. شركة اخينا برعاية جلابيه. بلاد جلابية خويا، بصحتك. صحتك حبيبي. بصحتك خويا، بصحتك. بالي مليح، حبه 150، زوج 250، حبه 150، 250. كيف بنجمان، حبه 150، زوج 250. زيد، واش عندنا ثاني؟ عندنا هذا حبه 150، زوج 250. US Polo عندنا في هذا كيف كيف. هذا Jack Jones، ال Jack Jones راهو 100,000، هذا راه حبه ب 100,000. روحوا منا. Magasin تاع بليده. روحوا منا سبريفيل، تبان لي عبد 150، 150، 150. Des couleurs نصهم disponibles، 150. Les tailles. Les tailles M L، M L، XL خلصنا كاع. M L. شو هذا؟ شحال شباب هذا يعني. واعر، هذا شباب بزاف هذا. زين. شباب يعني. هذا راه 150 هنا في شركة اخينا original. مع العلم عندنا فيه ال M L اللي شباب بزاف هذا، لازم تجي هذه وقت. شرفونا بحضوركم l'équipe. هذا مشى ما شاء الله. اخينا original، بارطاجونا live l'équipe. راهم معايا شو نعبدو، نقعدوا مع tricot l'équipe. tricot هذا في ال manches، هذا دوكا وقته في الليل تكون شوية برودة ولا تلبسو. Bon، عندنا premier couleur تاعو هذا، كي نوروه منا للصباح ما نكملوهش. S M L، باقي حبه ولا زوج double XL. بعد اللي عبدو هذا زوج ب 150، تدي حبه ب 100، تدي الزوجة ينقام لك في زوج 150. Tricot manches رانا في وقته، كي تولي الشتا والبروده تلبسو متاع ترقد به. يقين من امبارح ال live والله راه عجبني. هكذا. والله كنت في الدار شفت ال live، ما شاء الله، والله العالم. تبعني مليح. والله العالم يقين. نهضروا صوت مصداقيه. حقيقة يعني والله لا، احنا نهضروا منطق. شغل تبان باللي بنادم professionnel، راك عبد فاهم. الرحمن، والله ما قضيت professionnel. انا انسان راني فت 40 سنه، راني فت 40 سنة وبديت التجارة بكري. كاين ناس بزاف هنا ما يعرفونيش بلي انا خدمت التجاره. بديت التجارة كي كنت نقرا في ال sixième، كي كنت نقرا في ال sixième تعلمت مع خوتي. كاين اللي touche تما ما تقدرش. الشيخ الله يرحمه، تعلمت معاهم ال commerce. التجارة لازم تكون هنا Patience كبيره. هنا في مخك. انا البارح كي قلت ولا اليوم كي نقول ما كاينش رقم واحد، دقيقه، ما كاينش رقم واحد، parce que علاه؟ هادو les magasins بليده والدويره بوزريعه والربا القبة، شكون عندهم؟ واحد تاع انسان واحد. Bien sûr، bien sûr. تاع حمودي مكسر محمد اسلام. دوك انا كي نقول لك البليده رقم واحد ولا الدويره رقم واحد ولا ذاك يقول رقم واحد، ما كاينش رقم واحد، كاين مول المحل هو رقم واحد. حنا كاع نخدموا لصالح هذه الشركة نتاع حمودي. يسمى ال client يجي للبليده يشري ولا يروح للربا، ولا يروح حاجة اللي تخلص هنا، الاخرى مازال. من déjà les magasins لما هنا معنا في ال live، شحال من خطره نعيط لهم، راني بعث لكم ال client. اتهلاو فيه، يشري من عندي ولا من عند اي magasin، مرحبا بكم. 58 ولايه. انا ما حبيت هذو les commentaires تاع رقم واحد رقم واحد، parce que عباك من رقم واحد تدخل في دوامه. حنا مرحبا بكم في خمس محلات، ماشي في البليده، في خمس محلات تاع شركة اخينا original. donc كل واحد كيف يخمم. هذه هي. كملوا ال live تاعنا هذا خوتي، فيه بزاف les couleurs وبزاف les motifs. Tricot خفيف تاع دوكا تلبسو في الليل. وكاين الصوت، وكاين الصوت. حبه ب 100، زوج ب 150، حبه ب 100، زوج ب 150. حبه ب 100، زوج ب 150. نجو تريكو ايلاس، تريكو ايلاس خدمتو منه صباح شويه. bien sûr، bien sûr، promo قوة قوه. اليوم ولا غير مشى. عندنا هذا في ال L. مشى، راه promotion، الناس تحب ت profiter. عندنا هذا في ال L، في ال XL، يلبس XL، راهو 400 دينار. زيد تبع تبع معايا عبدو، روح ليا قدم ليا برك. عندنا هذا XS mais لباس شويه. زيد عندنا هذا M باش الناس ما تشقاش باطل، لا M راهو 400 دينار. عندنا هذا XS، XS تاعو لباس ماشي. يعطيك الصحة. 14 ولا 15. عندنا هذا شغل la taille M، يلبس M صحته. زيد عندنا هذا واش من la taille هذا؟ واش من la taille هذا؟ M. عندنا هذو قلنا فيه ال M، XS وال L. هذا M، L، XS. عندنا هذا l'équipe L، تريكو ايلاس، حاجة ما شاء الله، راهي promotion عن شركة اخينا، راهو 400 دينار. هذا عندنا جوج حبات M، تباني عبدو، جوج حبات M، جوج حبات S، حبه XS. هي لا. عندنا هذه parce que les tailles كاع كاين. حبه XS وحبه L، حبه XS وحبه اه. يدير حكميتو الارماني، الارماني. ايدن بارك. ايدن بارك راهو promotion. بولو ايدن بارك راهو 20% ناقص. راهو 20%. هذا تاع 16 و 80 يبدا 13 و 44. صح. وهذا تاع 19 و 80 يبدا 15 و 74 ولا هكاك. هذه هي. 80. ايدن بارك راهو promotion خاوتي 20%، تسمى تاع 1680 ينقص ب 1680 ينقص 340 هكذا. l'équipe زيد واش عندنا في bon عندنا النايك، ضرب لنا شويه ولا في النايك. عندنا النايك خاوتي. عندنا زيد طاكيني ماشية بقوه، طاكيني. طاكيني تمشي. خونا هذه ليك انت. ايه هاو صاحبنا وجانا دوكا. واش من وين خويا؟ نهضروا في الله ديري فين حبيبي؟ قرقور هذه هنا راك جارنا، هذا من قرقور خاوتي، هذه قرقور bon ضرب كاين بزاف ما يعرفوهاش، تابعه normalement بليده، تابعه البليده خمس نخلات، خمس نخلات. جبنا هاو ضرب طاكيني وضرب تيان trois بصحتك حبيبي، دوك نتهلاو فيك ونقلشوا. ماشي مشكل خويا، ماشي مشكل اخويا. زيد هادو قاونا حبات، تبعني مليح في هذه قاونا حبات. هذيك ثلاث حبات. هذه قاونا فيها ثلاث حبات، هنايا بقاونا ثلاث حبات، هنايا ثلاث حبات، هذه حمراء بقاونا فيها جوج حبات. راهي تخلاص، راهي تخلاص. الحمد لله يا ربي. مرحبا بكم l'équipe هنا في شركة اخينا original، كنا معكم في live من محل تاع البليده، toujours طاكيني disponible. عندنا حبه S غير هنا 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 جبت لي هنا، عندنا حبه S، حبه XL ولا زوج، شوفوا كاع deux XL. ارواح تلبس طاكيني اصلية تاع الاصلية تلبسها مليون. راهي promotion. مليون، راهي promotion مليون هذه في شركة اخينا original، و même temps راهي دير كاع des magasins. هادوما كاع XL وهادوك اللي كاع deux XL اللي استفتهم. شرفونا فضلكم l'équipe الغاليين، رانا هنا في ال magasin تاع بليده. شحال l'équipe؟ شحال راهم؟ راهم 160. معليش حنا présenter سلعه live من بعد الناس تشوفوا. هاي l'équipe. شنو المشكل؟ راهي مليون. مرحبا بكم هنا في شركة اخينا original. l'équipe صدقوني حنا نسيو دائما نتهلاو فيكم، نسيو دائما نقدموا الافضل les clients تاعنا. مرحبا بكم 58 ولاية في شركة اخينا original. انا ما نزيدش نقول معهم مرحبا بكم في البليده، ونقول بلي رانا في محل بليده. نوريكم وين جاي mais جاي طلعت على la gare. عادي عادي. على 12 les magasins تاعنا كاع يحلوا على 9 ويبيعوا على 12. مرحبا بكم 58 ولاية في شركة اخينا original. والحق هما كاع ناس ملاح على كل حال. على كل حال. المشاهد الكريم les clients تاعنا دوك حبيت تقول بليده رقم واحد ولا رويبه هذيك عندك عبر واش تحب. هذه عندك راي بلي ليك رقم واحد، وحنا عندنا راي بلي حنا كاع خوا وكاع نخدموا لصالح شركة اخينا original. ربي يحفظ كامل طاقم تاع شركة اخينا original، سواء ال magasin تاع بليده ولا رويبه ولا بوزريعه ولا القبة ولا رويبه ولا رجال الخفاء. ربي يحفظ لنا الطاقم تاع شركة اخينا original كامل. كما كنا في الحفلة هذيك عرفنا كاع مع بعضنا بعض، كاع ناس ملاح.